تعرفني أنا بالجود غني، عاتم الطائي من بعض عيالي، حاتم الطائي من بعض عيالي، الذي ضحى وفدى كان بحب حري، الحسين احتل عرشا في قلوب البشر، زائري في مقلتي وتأمل سفرتي، وزعت حبا على كل موالي، سفرتي بعض جودي لكم في اشتياقي، هي ثالث نهر من جمال سفرتي بعض جودي لكم في اشتياقي، هي ثالث نهر من جمال العراق، كرم من كرام فالحسين كرم قد حفظنا حسينا قد حفظنا حسينا في الحياة ولنا يا أبا عبد الله قد حفظنا حسينا في الحياة بصيرا ولنا في حسين كالصلاة ترجع تنادي ودمعتي سكينة ولا تنفع، تصيح النش شفي دموعي ولا تسمع، أشوف وبلا ايدين وداعا يا حسين وداعا حسين وداعا يا حسين وداعا يا حسين، الشاهد له وقع باكر علي الأكبر، الشاهد له وقع باكر علي الأكبر، والشاهد وجهك على وليدك يتغير، تروح تقبل بوجهه وعلى المنحى، وسمعك من تناديني علي الطبر، وسمعك من تناديني علي الطبر، تروح تحاولي تشيله ولا تقدر، تناديه للمروة علي توذر، ضربت على الجبين وداعا يا وداعا حسين حسين وداعا يا حسين، إلى الداعي خادم المنبر، فجير باكر إذا يطلع على القاسم، عريس عنده نثار بحد لي صوارم، تشجع على الكتيل أم بقلب هايم، والشاهد طف لك ترد علي نايم، عبالي زقيت بالماي ورجع سالم، أبد ما تصورت صاب بسهم ظالم، تلقيت حنين
وداعا وداعا وداعا. هاي آخر ليلة ويا الحسين. أقابلك على الصدير باكر وشيم نحرك. أقابلك على الصدير باكر وشيم نحرك. وقدم بيدي يا خويا إليك مهرك. وقدم بيدي يا خويا إليك مهرك. معيش طبرة معيش طبرة يا خويا بهامك يطبرك. معيش طبرة يا خويا بهامك يطبرك. ويريد مهرك علي باقي من دمك. ويريد مهرك علي باقي أثار دمك. واشوف وين للشمير يصعد على صدرك. واشوف وين للشمير يصعد على صدرك. واشوف وين للشمير يصعد على صدرك. بدي السيف ويقوص بيده ودج نحرك. بدي السيف ويقوص بيده ودج نحرك. وصيح ولا معين وداعا وداعا. وداعا يا حسين وداعا يا حسين وداعا وداعا يا حسين. أقابلك على صدير باكر وشيم نحرك. أقابلك على صدير باكر وشيم نحرك. وقدم بيدي يا خويا إليك مهرك. 12 طبرة يا خويا بهامك يطبرك. يريد مهرك علي باقي أثار دمك. يريد مهرك علي باقي أثار دمك. واشوف وين للشمير يصعد على صدرك. واشوف وين للشمير يصعد على صدرك. بدي السيف يقوص بيده ودج نحرك. بدي السيف يقوص بيده ودج نحرك. تصيح ولا معين وداعا يا وداعا وداعا يا حسين وداعا يا اسمعني يا عمي رحم الله والديك. لا يتصور واحد أنه أئمة المعصومين الاثنا عشر بهذه الليلة ما يحيوها للصبح بالنحيب والبكاء. فبعض الأخوة يتضايق من المواكب. لا تتضايق، الزيارة ممكن تأجلها 5 دقائق بين ما يفوت الموكب، ولكن العزاء
مهم بهاي الليلة، هي ليلة بكاء، ليلة عزاء، ليلة مصاب. أعظم ليلة مرت على الحوراء زينب هذه الليلة، ليلة تسليم المواثيق. ليلة قالت له انزل عن حصانك. شو بدي اسوي؟ بدي اوصل الامانه. قبليه في صدره وشميه في نحره. هاي الليله برنامج غير شي، بس الطلب طلبوا الجماعه. قل لي يا الميمون وين والي، قل لي يا الميمون وين والي. راح ابو السجاد، راح ابو السجاد، لا يريد لي. هذا النص عمي. انا يا الميمون بيدي قدمتك، وين خمس قاص من ريحة بي حسين، بالله وداعتك والباري يحس، وبوقت روحي تلوج، وانت يضر جايتك وعيوني يتر. جيتني خالي وين ويا زينب. حسين شا وينه؟ حسين شا بالله يا الميمون ريد علي جواب، وخفي ويني سرجك المقلوب، صايب قلبي صواب وثقل حيني. هذا دمي حسين لو حمار يخضب ما تدلي. همني الله أكبر. همني وهملت عينك وهملت دم يا هالميمون، وجهك خضاب والقلب عاط، من ويريد حسين لو من صوابه وجهك تخاف. قالها سمي البين بالقلب صابه، شمالك يا زين دم اخوك. الله الله دم ما تعرفينه؟ ليش يا الميمون إلى المرحوم
الحاج كاظم منذور الكربلاء ليش يلميمون من ديش عليك مجبل عليك تجر بالجامك وتسهلش مالك وانت كيفي جيتني تالي وين خيالك عفت ريمي وين اخويا الله الله وين عن صواوينا والله يا الميمون لهفتي ريدها وهود عيوي قلوب هالايتام لا